بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد اسمه كابيتال ريكفري أو استرداد رأس المال، فبنعمله إن شاء الله في الباوربوينت، نسميها 1B باعتباره إن هو جزء من الديفينيشنز. Capital recovery and annual worth. Capital recovery is the equivalent annual worth cost of obtaining the assets plus the salvage. بيحول هو سعر الشراء، وعنده حاجتين في الانفستمنت، السعر اللي اشترى بيه اعتبره كوست، ولما خلص اللايف بتاع المعدة باعها بسالفج، وبالتالي عشان يسترد راس المال عنده قيمتين هو مهتم بيهم. القيمة الأولانية اللي هي سعر الشراء اللي اشترى بيه المعدة، والقيمة التانية هي قيمتها بعد البيع بعد نهاية اللايف بتاعها. بيحولهم الاثنين الى annual worth، اللي هو زي ما نتذكر الانيوال worth اللي هو الايه، اللي هو اليونيفورم annual worth، القيمة اللي هي المتساوية كل سنة. بيحسب قيمة الكوست وبيحسبها بالماينس، يبقى ده بالنسبة له الحاجة اللي هو الكوست بتاعت استرداد راس المال. بيقول لك AW is comprised of two components، مكون من حاجتين: الكابيتال ريكفري for the initial investment B at stated interest rate MARR and the equivalent annual amount A. Initial investment يعني الاستثمار في صورته البدائية، اللي هي total first cost of all the assets and services required to initiate the alternatives. والسالفج اللي هو السعر اللي بيبيعها كخردة، the terminal estimated value of assets at the end of their useful life. Annual amount is the equivalent annual amount typically is the annual operating cost. بيحسب بعد كده ما هنشوف في المسألة بإذن الله إن هو هياخد استرداد رأس المال وبعدين يضيف عليه الأوبريشن مينتنس في صورة الأنيوتي، ويقارن، لأن هو داخل في الالترناتيف ده، عايز يشتري مكنة، المكنة دي سعر الانترست ريت بيساوي كذا، هتطلع له فلوس. هو بيحسب تكلفة رأس المال مع الصيانة اللي هعملها المكنة دي، ويشوف هل التكلفة بتاعت استرداد رأس المال زي تكلفة الصيانة أكبر من ولا أقل من العائد اللي هيجيله من هذه العائد اللي طالع له من استغلال هذه المكنة. فلو كان الريفينيو ناقص الكوست أكبر من صفر يبقى ده عائد مبشر. وطبعا في الآخر في interest rate stated اللي هي MARR اللي هو الشركة حطاها عشان تخش في هذا الاستثمار. ازاي نحول لانيوال؟ انت عندك عنصرين زي ما اتفقنا. قالك the general monetary transaction associated with purchase and eventually retirement of the capital asset, its initial cost I and its salvage value S taking into account these sums. يبقى الكابيتال ريكفري بالستيتد ريت I اللي هو MARR او الانترست المعطى في المسألة بيساوي الانفستمنت اي في المعامل بتاع ايه على البي. الانفستمنت اي في التايم زيرو ما هو الا عباره عن بريزنت وورث، وبالتالي عشان اقلبه الانيوال محتاج ان انا اعمل ايه على البي. كابيتال اي والان، الاي زي ما احنا عارفين اللي هو الانترست ريت ستيتد، والان عدد السنين اللي هي اللايف بتاع المكنه، ناقص السالفج ايه على الاف. السالفج طبعا بيجي في الاخر ويعتبر فيوتشر وورث، فعشان كأنك بتضرب الفيوتشر وورث في الايه على الاف، فرجعته ايه، يبقى هنا رجعته ايه وهنا رجعته ايه، كوما اي كوما ان. يبقى لو خدنا الرسمه هنلاقي انه عمل انفستمنت، استثمر هنا، دفع فلوس كوست واسترد فلوس اس. يبقى خد الاثنين دول حولهم الى ايكويفالنت سي ار اي. هذا الايكويفالنت سي ار اي متوزع ك annual worth بس الى اسفل، وبالتالي الفاليو بتاعته هتكون نيجاتيف. نشوف مثال يوضح الموضوع. بيقول لك consider a machine that costs 20,000، اشتراها ب 20,000 and 5 years useful life، ادي 5. at the end of the 5 years it can be sold 4000، باعها ب 4000. the annual operation and maintenance operation 500، يبقى هو التكلفة بتاعت الصيانة 500. لكن بيجري من وراءها ربح ازاي؟ if the firm could earn after tax revenue، بعد ما دفع الضرائب بيكسب 5000 في السنة، يبقى ده طالع لي فوق اللي هو ال 5000. should it be purchased مع interest rate
10% يشتريها ولا ما يشتريهاش. all benefits and costs associated with the machine are accounted in these figures. يبقى اهم حاجه نمره 1 نحسب الكابيتال ريكفري بالعلاقه ان هي اي على بي كوما اي ان ناقص الاس على الاف زي ما اتفقنا، لان السالفج هنا في الفيوتشر وهنا في البريزنت، واي على ان. عندي الاي جيفن اي 10% ان ب5، يبقى الاي على البي بخش في الجدول بجيب الاي على البي المناظره للانفستمنت بتساوي 0.2638، وبخش بجيب القيمه من الجدول جيفن 5 years و10% انترست، يبقى ايه على اف 0.1638 اللي هي بتاعه السالفج. باخد كل حاجه واضربها في الحاجه بتاعتها، يبقى هقول ال 0.2638 في ناقص 20,000 لان ده كوست نازل لتحت، زائد الجزء الخاص بالسالفج اللي هو ايه على اف اللي هو 0.1638 مضروب في السالفج 4000 ده طالع لفوق، ناقص زائد يديني قيمه بالماينس، هضيف عليها قيمه الاوبريشن تعتبر ككوست برضه، يبقى ناقص 4620.8 بضيف عليها ال 500 يديني 5120.8 بالماينس. الريفينيو الربح اللي انا هجيبه 5000، مفروض كعمل تجاري ان انت تكسب منه، لكن لغايه دلوقتي التكلفه بتاعته ناقص 5120.8 بينما المكسب منه هو 5000. يبقى انت في الحاله دي لو جبت النت انكم بتاعك او الاستفاده بتاعتك هيطلع ان انت هتخسر 120.8 اللي هو فرق الريفينيو ناقص الكوست، وبالتالي you should reject this project، مش هينفعك بحاجه ولازم ترفضه. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.